اصدقائي، شكون اللي قال لكم التيك توك معمرينو غير التافهين وفيه غير التفاهه؟ ها شكون؟ اليوم في هذا الفيديو جيت نبين لكم العكس. نقدروا نتعلموا بزاف د الحوايج من التيك توك. Où se trouvent les enfants؟ Où se trouvent les enfants؟ Les enfants à l'école. Les enfants à l'école. يعني الأطفال كاينين في المدرسة ديالهم. كون عا خليناهم في الدار اخصي ويعاونونا في الماعن، يجمعوا لنا الحوايج، يقتلوا لنا الدبان، وما نخليهمش في. كنضحك يا اصدقائي، كنضحك. هذا la première question. La deuxième question. لا لا لا، هنا غلطتي. La première، la deuxième. Que fait أمين؟ Que fait أمين؟ ماذا يفعل أمين؟ أمين lit dans son livre. أمين lit dans son livre. يقرأ كتابا. نداء الوالدين. امين احيدوا ليه الكتاب وعطيوه البندير، وبعدا على الاقل غيضمن مستقبله. شوفوا، انا مع التعليم، ولكن ماشي مع هاد النوعية ديال المعلمين. La troisième question. Qui la dame en tablier blanc؟ Qui يعني شكون هي هذيك السيدة اللي لابسة الطابلية البيضاء؟ واحد الحمقى خاصها تمشي للسبيطار المجانين، وربي عطاها، راه قال لك شطاتو شي زواتو، جالسة تقري لينا في اجيال المستقبل. يا ويلي، لا لا لا، غنسطح راسي مع الحيط ولا غنضرب راسي ولا. Qui يعني شكون هي هذيك السيدة اللي لابسة الطابلية البيضاء؟ غادي نقولوا c'est la maîtresse. La maîtresse هي هذيك. وسيري اختي دبري لك على شي حاولي، خلي ولادنا في التقار. الو وزير التعليم، الله يرحم لك الوالدين، التعليم في خطر. C'est la maîtresse. Très bien. طفي طفي، صافي، وقفي الفيديو. اصدقائي، موت ونعرف ملي كتجيبوا هاد الثقة في النفس، زعما دايرة الشوهه والدليل ديالها. باش عجبوني المغاربه، ما تلقايش مطنق tout court، مطنق وبالدليل بوراقي. يلا البنات، واحد، كلشي يدير الحلقة الأولى. يلا، واحد. مدرسة الحلاقة و في من كتعلموا؟ جوج، برافو. ثلاثة، برافو. أربعة. والحلاقة سهلة أصدقائي، والو، تخلي دوا السيشوار، فش فش فش، جوج، فش فش فش، ثلاثة. لا لا، ما خصنيش ندور الزيت، ديري دورت السيشوار بلاش نعاود. المهم ديالك كدور، بش بش بش، جوج، سيشوار ما يشحالكش، بش بش بش، ثلاثة، زعما كفاه كفاه. هكا السيشوار جا. والواحد بلا ما مشيتي لمدرسة الحلاقة وتعذب وكلشي. والله عيالات اللي قالت لك بنتي مدرسة الحلاقة تبقاي تخسري عليها فلوس الطوبيس، فلوس الطاكسي، الحوايج باش تمشي، وحطي ليها غير القصرية وتعجب. برافو. بالتوفيق البنات. ويلا البنات، نوض نوض نوض، راكم كوافورات، نوض، مبروك. طفيلات، كنتكلم معاكم اللي داخل الوطن ولا خارج ارض الوطن، جبت لك فرصة عمل غير من البيت ديالك. واو. غتولي انت تفرعني على راجلك وغتولي انت تضربيه بالفلوس وما غادي تولي انت تفرعني على راجلك وغتولي انت تضربيه بالفلوس وما غاديش تولي تحزري راجلك، ما عندك ما ديري به. وجاب الراجل الهضره، واللي ما عندهاش الراجل تخدم معاكم ولا لا؟ ها؟ خدمة ولا اروع من خدمه. واو، بخير اصدقائي، ندخلوا العاقه وحنا جالسين في الدار. المهم هو عن خدمة ساويه وكتجيب فيها الفلوس ولا ال money ولا ال dinero ولا باللغة اللي بغيتي. وشنو نديرو في هاد الخدمه؟ شنو نديرو؟ خاص يكون عندك العقل باش تجيبي هادو، والعقل الا كان عندك ما عليك غير تواصلي معايا، غادي تفرحي. كنتكلم مع اي ربة بيت، بنت باغا ما كتقراش، باغا تقراي، اللي كان تواصلي معايا وما يكون غير خاطرك باذن الله. علاش ضروري نعيط لك في الخاص؟ علاش ما تقول انا في العلن؟ شو اصدقائي، انا ها من ديك وما عندك مدير بالراجل وهادي. شو اصدقائي، شو انا كنت ناوية نخدم والله، ولكن ديك ما طمنتنيش. لا ما نتواصلش معاها انا، انا باش يخدم يقول لينا نيشان، يقول لنا كاملين شبين ولا تواصل معاها في الغاز، يقول لي لا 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 لا، لا شامة ريحه ما عجبانيش. الفيديو درتو خصيصا على قبل اصدقائي خارج ارض الوطن، كيفاش تشطحوا منين تجيو لعرس في المغرب. لا نساي عليا ديك ديال ركزي دربي علاش متشوهيناش متشوهيناش، راه ولاو يقولوا لنا نتوما قدام، والله ولاو يقولوا لنا نتوما قدام. voilà تعلمتوا، يلا bye bye.